السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم حلويات ملوكه. اليوم حنوريكم كيفاش نرقدوا الحار. كيما على بالنا رانا في وقته، نسيو نخدموا هاد الوصفة. واش عندي هنا؟ عندي هنايا الحار، الكمية اللي حبيتي، مهم ماني غسلته كيما راكم تشوفوا فيه معايا، تخلوه ينشف. نبدا نقطع فيه معاكم، نسيي نقطع هاد الحار رقيق هكذا. نسيو نغتنموا الفرصة باش نوجدوا هاد الحار، نوجدوه للشتاء. كما نعرفوا في الشتاء يكون الحار غالي. انا هنايا نخلي الزريعه تاع الحار، parce que البنه تاع الحار هدايا كي يترقد في الزريعه ديالو، واللي تحب تنحي الزريعه كاش مشكل. هاي اللي كان نقطع في الحار ديالي، ومن بعد نعاود نولي لكم باش نكملوا الوصفة نتاعنا تاع نهار اليوم. هاوليك الحار تاعي بعد ما قطعته راح ندير له كمية تاع الملح. انا عندي هذا الفنجان راح ندير 1.5. هذا الحار يحب بزاف الملح. هاي ليك ندير له 1، هاي ليك 1، ونفرغ فوقه 1.5 تاع الملح. هذا الحار لازم نكثروا له الملح باش يطلق كامل الماء اللي فيه. ونخلط هذا الحار كامل باش يدخل فيه هذاك الملح، ونخلي هذا الحار يبات ليلة كاملة باش يطلق كامل هذاك الماء اللي فيه. غد من داك باش نقدر ندير له الزيت. هاوليك انا راني خلطته كامل. هايليك انا حنغطيه. انا نغطيه ونخليه ليلة كاملة باش يطلق كامل هذاك الماء اللي فيه، ومن بعد باش نقدر ندير له الزيت. ومن بعد غدا ان شاء الله نتلاقاو باش نكملوا هذه الوصفة ان شاء الله. هاوليك الحار تاعي بعد ما بات ليلة كاملة، شوفوه معايا كيفاش طلق روحو، وشوفوا هذاك الماء اللي طلقوه، شوفوا كمية الماء اللي طلقها. على هذيك ما نقدروش نديروه directement كي نقطعوه، parce que هذا الماء هو اللي يفسدو ما يخليهش يترقد مليح. هاوليك انا نحطو بجيه. انا عندي هاد البلاره وكل وحده واش عندها في دارها دير فيها. نجيب مغرف وعندي الزيت bien sûr. نجيب هاد الحار قدامي ان شاء الله يتبان لكم. ونبدا نحط في الحار ديالي داخل البلاره. يا اخي قلنا اللي تحب تنحي الزريعه هذيك تنحيه، هو البنه تاعو كامل في هذيك الزريعه، على هذيك انا ما نحيتهاش. هاي ليك نعمر كامل البلاره تاعي بلا ما نضغط عليه. الحار يجي بزاف بنين surtout في البرد، بطريقة سهلة كما راكم تشوفوا. هاي ليك نحط كامل الكمية اللي عندي. انا درت بلاره هذه طويلة بالعاني باش يرفدهولي كامل. هايليك. هاني كملت معكم الحار ديالي، هاوليك شوفوه شوفوا. وهنايا كيفاش ديروا له، خلوه 3 ايام يقعد برا، ومن بعد مور 3 ايام تحطيه في فريجيدار باش ما يخسرلكش برك. المهم حنا رانا دايرين له الزيت باش ما يخسرلكش. المهم هذه هي الطريقة تاعي باش نرقد الحار ديالي. هنا ملاحظة برك، انا كيلو تاع الحار درت له حوالي ريتله وربع تاع الزيت، ودرنا قلنا فنجان ونص تاع الملح. هذا ما كان. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي j'aime، تشتركوا في القناة تاعي باش يوصلكم الجديد، بارطاجيو هاد la vidéo مع اصدقائكم وحبابكم. واش راح نقول لكم، في امان الله والى وصفه جديدة من وصفات حلويات ملوكه، وشكرا.